كنتم. مرحبا بكم في قناه سينغال بينغا، واليوم جيناكم بالجديد. صورنا لكم بعض الدجاج البراهمه، وصورنا لكم بعض الانواع ديال الدجاج، وتم بيع شي بعض الكوبلات وديناهم للاهل ديالهم، وصورنا لكم شي فيديوهات عندهم تما بفيرما. واللي خصاتو شي حاجه مرحبا به. من هذا المنبر كنقدم التحيه لعبد المنعم خويا مراكش وخويا زكريا في الرباط. واللي عجبو الفيديو يدير ابوني وجيم، وديما يوصلكم الجديد ان شاء الله، ويلا تفرجوا معايا. اخوان السلام عليكم. الان حنا كنتواجدوا في القريعه دار بيضاء يوم الاحد. كما كتشوفوا جينا عند الناس. اخ موالع ديالنا اخ بدر، تحياتي. سي مهدي بروش سي عزيز الله يحفظك. كما كتشوفوا معنا الاخوان، عندنا الفيزو في النوار. ها هو شحال الثمن ديالو سي بدر؟ كما كتسمعوا الاخوان 300 درهم، والاخر الاحمر الاخر 250 درهم. كاين هذا الكوبل ديال الفريزي، شحال اخويا بدر هذا؟ كما كتسمعوا الاخوان 200 درهم كوبل ديال الفريزي. ها هو، ولا خصاتو شي حاجه مرحبا به. كاين حتى هذا الكوبل ها هو، تا هو لا فرارجي يا ربي. شحال الثمن ديالهم اخويا بدر؟ ناكازاكي كشكوش. شحال هذا الكشكوش؟ 200 درهم كشكوش. وهذا بدر هذا 200. هذا محافظ تبارك الله. كما كتشوفوا رجلين صغيورين تبارك الله. اخ بدر راه معروف غني على التعريف، خونا وحبيبنا معنا في السوق. حاجه يتاخذ نور الدين. مرحبا اخويا بارك الله فيك. كاين هذا البيبي هذا شحال تذكر اخويا؟ شحال؟ 170 درهم تبارك الله. اللي بغى يرفس ها هما. كاين جوج فراش ديال البراهمه فيقه. اشري فيق مضارب. مضارب يدير واحد الكومبا ياك. شحال الثمن ديالهم اخويا الفراش بدر؟ 400 درهم. الرخاء الاخوان شو تبارك الله، راس العين زوينه ومليحه. وكاين هذا الكوبل تا هو ديال ناكازاكي. ها هو شناهي براس باقيين هما كما كتشوفوا معايا نوديتي. ها هما. شحال الثمن ديالو اخويا؟ 250 درهم. والدجاجه البلديه شحال دايره اخويا مهدي؟ فين هي؟ خرجوا كنشوفوها الناس كما كتشوفوا براهمه. شحال اخويا الثمن ديالها؟ 200 درهم. اللهم بارك. كما كتشوفوا الدجاجات بياضين بلديين 60 درهم الاخوان. واللي بغى شي حاجه راه المهدي معنا في قريعه، والاخ بدر تا هو في قريعه. مرحبا بكم. كما كتشوفوا راس العين زوينه ونقيه تبارك الله. الناس اللي كتسائلوا على الفيزو راه كاين الفيزو. ها هو راه يجيبوا لنا السيد بدر. كما كتسمعوا الاخوان راه كاين تنتاوي كحلين في الفيزو، وثمن راه مناسب. راه كيقول 600 درهم الكوبل حتى ل 500 ماشي مشكل. اللي بغى شي حاجه مرحبا به. نخلي لكم التليفون، واللي بغى شي حاجه مرحبا به. السلام عليكم. كما كتشوفوا معنا الاخوان، هذا الفروج ديال جافا، اللي خصو شي حاجه مرحبا به. ها هو تبارك الله. شي حاجه طوب بحر. يلاه مدخلها السيد. تبارك الله. اللهم بارك. هذا بغيت نفرحو ولا جاي كوفل هذا؟ تبارك الله. تبارك الله. كما كتشوفوا ناكازاكي رجلين راه ما كاينينش. هما عنده حتى الفلوس الصغير تبارك الله. هذه سلعه زوينه تبارك الله. نسميك اخويا كما كتشوفوا. ورينا اخويا الجافا اللي باغي نشوف. تبارك الله. هاي الجافا الاخوان حتى هي راه عنده، اللي بغى شي حاجه مرحبا به. الجافا تبارك الله. تبارك الله. شوفوا بدون نكازاكي راه شي حاجه بحال تبارك الله. هذيك الدجاجه ديال مع جوج فراش. حتى هاد الفريرجات هما ديال سيلبريت. هما كاين معاهم كوبل وفروج الزيت، واللي بغاهم مرحبا به. تبارك الله. كما كتشوفوا شي حاجه طوب تبارك الله. هما سيت الزاز. كاين حتى البيتات هما سيراما وناكازاكي. دابا شحال
كاين حتى الفروج تبارك الله كما كتشوفوا معنا. واللي بغى شي حاجه ديال الدجاج قصير مرحبا به. كاين هنا سيراما وكاين ناكازاكي، اللي بغى شي حاجه مرحبا به. اخرى معنا في السوق، اللي بغى شي حاجه مرحبا به يتصل بينا نوصلكم هذا الاخ راه عنده شي حاجه تبارك الله كاليتي كيخدم راسو. اخوان كما كتشوفوا معنا مرحبا بكم في قناه سينغا بينغا. كاين هاد الفريرجات للبيع هما كتشوفوا معنا. كاين حتى حد الكوبل هذاك، واحد الكوبل راه تم البيع ديالو، بقاو 4 الفراج. اللي خصاتو شي حاجه مرحبا به. كما كتشوفوا معنا راه شي حاجه طوب، راه فراخ. ولا خصاتو شي حاجه تلقاو بالتليفون جابا عمري ما شفتها والله. شوفوا هاد الجويجه الانجليزيه اللي بغاها مرحبا به. راه كاين حتى البيض ديالها، كاين الوليدات. هاد خويا طارق راه مولوع كبير وغني عن التعريف، واللي بغى شي حاجه مرحبا به. راه عنده بزاف، عنده الجافا، عنده ناكازاكي، سيراما هادي ديال الانجليز، كاين البراهما، كاين السيلبريت اورجونتي، سيلبريت دوري. واللي بغى شي حاجه مرحبا به. خرج لي ديك السيرامه خلي الناس يتولاو كما كتشوفوا. شوفوا رجلينا اخوان راه ما كاينينش تبارك الله، اللهم بارك. وغلاط تبارك الله. واللي بغى شي حاجه مرحبا به. بغيتو نخليو لكم التليفون ولا نخلي التليفون ديالي؟ خرج لي اخويا ديك السيرامه الله يحفظك. سيرامه الله يحفظك، خلي الناس يتولعوا معنا الله يجازيك بخير. اسمح لنا اخ طارق. كما كتشوفوا الاخوان راه شي حاجه طوب. ها انتم كما كتشوفوا السيرامه تبارك الله. هاني الدجاج قداش اللي بغى يعرف السيرامه. انتم الاخوان، تبارك الله اللهم بارك. الفريرجات كي دايرين هاني. واللي بغى شي حاجه مرحبا به، وثمن مناسب جد مناسب. هانت تبارك الله. الدجيجه شو الدجيجه راه لاصقه في الارض. واللي بغى شي حاجه راه يكون خير ان شاء الله. هانت كيبقاو كدوك هاد السيرامه هادو الدجيج صغر من ديال الحمامه البيضاء ديالو، ولكن حتى البيض ديالو دابا بدا يوجد ان شاء الله من هنا. واللي بغى شي حاجه الف مرحبا الاخوان. غيكون ثمن مناسب ان شاء الله. والبيض راه يلاه غيبدا باش نبقاو على فكره. المهم البيض غيكون ولكن قريب ان شاء الله. كما كتشوفوا معنا سلعه زوينه تبارك الله. ها هي كاين السيراما وكاين ناكازاكي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة سينغا بينغا. واليوم بغينا نولعوكم، جينا عند واحد الأخ في زيارة وبغينا نولعوكم بهاد القوري تبارك الله كما كتشوفوا. خاطر الناس المولوعين بغينا نولعوكم معنا كما كتشوفوا معنا. مرحبا بكم. واجو في غادي ولا خصو شي حاجه مرحبا به. هذا الذكر باين شوف راسو غلاط تبارك الله. اجي كما كتشوفوا الطبيعه تبارك الله هنا خلابه ما شاء الله. هنا كما كتشوفوا معنا الاخوان واحد الطوس راه هو توا غنشدوه. ولكن هنا ديك الشيء راه ما كاين دردك، فهمتي، مسخلين مخلوين يعني. الطوس راه هو الازرق الشو كما كتشوفوا معايا. الطوس كاين الدرادك. اجي الله يهديك. اجيك تبارك الله اللهم بارك. كما كتشوفوا مع الطوس نتاوي ديالها هربوا تبارك الله وصلى على النبي. واحد ديك بلدي ديال الرفيسه اللي بغا يرفس اخوان.
جينا في زياره، جبنا لهاد الناس هاد الكوبل ها هو ديال البراهمه، ها هو عزلنا عليهم بغا يتولعوا به، وجينا ضاربين الطريق باش نوصلوه للناس. تم البيع ديالو هذا 800 درهم هاد الكوبل. كما كتشوفوا معايا هنا وليدات ديال الطوس ها هما، ها هو شفتوهم ها هما. ولكن هنا كاين هاد الدراري بحال الغابه تبارك الله ها هما. تبارك الله الطوابع هنا راه زينه خلابه ما شاء الله، كما كتشوفوا معنا هنايا. هو الكوبل ها هو، اللهم بارك. هو معنا هادي هي فريخ تا هو ديال الطوس. هنا الدجاج راه في شكال، ما كاين الدراري، كاين ما كاين كما كتشوفوا الاخوان. كاين اللي عندهم الدجاج ديال الكوني هنا بزاف قرع. شوف تبارك الله الفريخ هذا ها هو ديال الطوس. اخوان كما كتشوفوا معنا هاد الكالوبسات 200 درهم، وهاد مولينا هي 1000 درهم. كما كتشوفوا معنا جميله جدا ها هي، شفتوها. وكاين هاد مونغوت 600 درهم الكوبل ها. ديال مونغول الا بغا شي حاجه مرحبا بك. ديال مونغول اخوان السلام عليكم. كما كتشوفوا معنا بيروش بياسات ديال البرومو، بياسات ديال الهوغو تبارك الله، بياسات ملاح كما كتشوفوا، وثمن جد مناسب. هاد الاخ سيمو كيتسدوا الناس ثمن 200 درهم، ثمن راه جد مناسب معنا. راه كيقول 200 درهم البياسه ما شاء الله. كما كتشوفوا معايا بياسات راه ملاح ولا غلا على مسكين اللي بغى يتولع. مرحبا بكم الاخوان عند السيمو، واللي بغى التليفون ديالو نعطيه ليه. البياسات كما كتشوفوا معايا راه طوب هاهما، خصهم ما شويه تهلق، راه شي حاجه واعره، راه خيال العلمي والله العظيم بالله خيال العلمي تبارك الله اللهم بارك. الفراشه من والفراشه راه الفوق انتم كما كتشوفوا معايا، خصهم شويه تهلق. وبلي باك ديالهم راه باك، اش من باك فيهم السيمو 2019 نابر صابودير ديال الخدمه. واللي بغى شي حاجه 1000 مليون مرحبا الاخوان. بياسات رخاء والرخايا والرباخه. السلام عليكم.